عشان تحصل على عضلات مفتولة ضخمة قوية، الموضوع مش سهل، لأنه لو كان سهل كان كلنا عملناها. لكن الضخامة العضلية معادلة سحرية، في حاجات بتحفز الضخامة العضلية، ولو انت ذكي وبتتعلم من جيش العلم ومن جامعة ماسل كلينيك انت عارف ان احنا هنا بنتعلم الزبد، بنعرف كده زي ما بيقولوا كيف يؤكل الكتف. النهارده ان شاء الله معانا فيديو هقول لك على اقصر طريق للضخامة العضلية، وهعرفك اقوى محفز للضخامة العضلية وازاي نبدأ نحققه عشان نوصل لاقصى ضخامة عضلية ممكنة. فيعني يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم دكتور حازم طارق ابطال، دكتور علاج طبيعي وسيرتيفايد بيرسونال ترينر من امريكا. لو انت من جيش ماسل كلينيك، اجمد جيش في الحياه، بيحب يعرف اكتر دايما عن عضلاته، وسالتك ايه اقوى محفز على الاطلاق لتقويه العضلات، انت هتبقى عارف. هديك ثانيه واحده اهو كده، انزل تحت في الكومنت اكتب لي انت متوقع ايه هو، عشان انا هقول لك دلوقتي. متاكد ان كتير جدا منكم هيعرف اقوى محفز على الاطلاق لتضخيم العضلات، وهو البروجريسيف اوفرلود. كلمه واحده بس، العضله بتاعتك عشان تبدا تكبر محتاج بروجريسيف اوفرلود، محتاج اللود او الحمل اللي موجود على العضله نزوده باختصار جدا. لكن الموضوع مش كده، يعني الموضوع مش بس بالبساطه دي. ازاي نزوده؟ هو ده بيجي السؤال، انا ازاي ازوده؟ عشان نبدا نعرف العضله بتستجيب ازاي مع البروجريسيف اوفرلود، او التزويد ده نفسه بيأثر على العضله ازاي. لازم نعرف هو التمرين بيعمل ايه في العضله، او ازاي العضله بتستجيب عن طريق التمرين، وبعدين نعرف هنحقق البروجريسيف اوفرلود ازاي. التمرين بيعمل في العضله حاجه من ثلاثه او كلهم. لو عرفت تحقق الحاجات الثلاثه دي كلها بالطريقه اللي هنبدا نقول فيها ازاي بيحصل البروجريسيف اوفرلود، فعلا هتبقى انت كده يعني عرفت فعلا العضلات بتضخم ازاي، وتقدر تحقق ده بكل سهوله ان شاء الله. اول تاثير معانا بيؤدي لضخامه العضلات حاجه بنسميها الميكانيكال تنشن، او الضغط اللي بيتولد في العضله نتيجه اي حركه انت بتعملها في العضله. يعني ده اول حاجه كده بتقول لك ازاي العضله تبدا تزيد. فمثلا انا لو ماسك الموبايل ده وعمال بحركه فيه واشيله، مثلا على اعتباره ان هو دمبل، وابدا احركه وبشيله بالشكل ده، انا بعمل تنشن او شد بطريقه ما في العضله دي. التنشن اللي في العضله ده او الشد اللي في العضله ده لو ازيد من قدره العضله انها تبدا تخرج القوه بتاعتها، ده هيؤدي بعد كده ان العضله هتفشل انها تبدا تشيل الوزن، او هتتعب جامد قوي وتلاقي صعوبه كتيره جدا وهي بتشيل وزن، وبالتالي تضطر ان بعد كده تبدا تكبر ويحصل لها الضخامه العضليه. وده هياخدنا لتاني نقطه ممكن تحصل عشان تبدا تضخم العضلات، وبنسميها الماسل دامج، يعني الضرر اللي حصل للعضله. لكن الضرر اللي بيحصل في العضله او التقطعات اللي تبدا تحصل في العضله للاسف مش بتحصل مع كل انواع الانقباض العضلي، بتحصل مع الانقباض العضلي السالب او الايسنتريك ماسل كونتراكشن. يعني في نفس المثال بتاع الموبايل ده، وانا شايل مثلا دمبل وبشيل جامد قوي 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 كده، تمام، وانا طالع، ده الكونسنتريك الانقباض الموجب، مش فارق معايا قوي من حيث الضرر اللي حصل في العضله. هو يفرق معايا من حيث النقطه الاولى اللي قلناها اللي هي الميكانيكال تنشن، وطبعا برضو ليه اهميه ما قلناش لا، لكن من حيث الضرر اللي احدثه في العضله اللي بعد كده هنضطر ان احنا ناكل عشان نبدا نبني فالعضله تكبر اكتر، ما عملوش قوي. فهو انت بتعمل الانقباض السالب اللي هو بيتحقق بشرطين، ان انت بتنزل مع الجاذبيه بس نزل بالراحه جدا، مسيطر على كل لحظه، وده الشرط الثاني عشان نبدا نحقق الضرر اللي حصل في العضله. ده بيعمل تقطعات في الالياف العضليه، ان انت بعد كده تروح تاكل بروتين وتاكل الاكل بتاعك كلها عشان الالياف دي تبدا تكبر فعضلاتك تضخم. ثالث حاجه مهمه جدا جدا بتؤثر لضخامه العضلات، وحاجه هتفرق معانا كتير جدا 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 بعد كده، بيسموها الميتابوليك ستريس. يعني ايه؟ يعني ان انت تمرن العضله لحد الاجهاد. يعني انت لما بتمرن العضله لحد الاجهاد، العضله خلاص اجهدت وبقت خلاص الدنيا مش قادره تشيل تاني. ايه اللي بيحصل جوه العضله عشان نبدا نفهم الموضوع اكتر؟ ده بيحصل لما انت في الغالب بتتمرن بعدات كتيره، او ان انت وصلت نفسك للفيلير، فبدا يحصل ان في حاجات في العضله بتبدا تتراكم زي اللاكتيت او اللاكتيك اسيد، حمض اللاكتيك، حاجه زي مثلا المغنيسيوم، ايونات المغنيسيوم بتتراكم جوه، وشويه حاجات تانية كده من المواد الاخراجيه الخاصه بالعضله. المواد دي كل ما تتراكم في العضله بشكل اكتر بتعمل تاثير حمضي داخل العضله نفسها، زي ما تكون بتحرق الالياف العضليه، فبتساهم بطريقه ما انها تحدث ماسل دامج او اصابه في العضلات، وبالتالي العضلات تتصاب، وبالتالي الالياف العضليه تبدا تتقطع، تروح انت يا بطل تاكل في المطبخ وتعمل احلى فورمه واحلى عضلات واحلى ضخامه عضليه. طب دلوقتي احنا عرفنا الثلاث طرق اللي بتؤدي الضخامه العضليه، ازاي بقى نبدا نحقق المفهوم بتاع البروجريسيف اوفرلود؟ عشان نحقق المفهوم بتاع البروجريسيف اوفرلود خلينا نعرف في الاول يعني ايه بروجريسيف اوفرلود. بروجريسيف معناها تدريجي، اوفر معناها تزايد او حاجه بتطلع، لود معناها الحمل اللي موجود على العضله، معناها التزايد التدريجي على حمل العضله، او ان انا بحمل على العضله بزياده بطريقه تدريجيه. هنمسك احنا كلمه لود اللي في الاخر دي ونحللها. يعني ايه لود اصلا؟ او الحمل اللي على العضله ده بيتحسب ازاي؟ اللود اللي بيبدا يتحمل على العضله اثناء التمرين بنسميه الاكسرسايز فوليوم، ده في علوم التمرين بنسميه بالشكل ده. الفوليوم نفسه او اللود الكلي الفعلي اللي بيتحمل على العضله بيتحسب ازاي؟ بيتحسب من حاصل ضرب عدد المجموعات في عدد العدات في مقدار الوزن الفعلي اللي انت بتشيله. يبقى عندنا ثلاث متغيرات مهمين
جدا جدا جدا. لما نضرب الثلاثه في بعض يطلع لنا كميه الفوليوم او كميه اللود الكلي اللي متحمل على العضله. طب خلينا ناخد مثال عشان نفهم. انت ممكن تحقق البروجريسيف اوفرلود عن طريق ان انت مثبت عدد المجموعات ومثبت الوزن لكن مزود في عدد العدات. هتقول لي ايه؟ ازاي بقى؟ ده الموضوع بالنسبه لي كده انا مش فاهمه كويس. هقول لك في فيديو كامل جاي مهم جدا عن فقه زياده عدد العدات وازاي تبدا تزودها فعلا، وامتى تزودها فتكبر وامتى تزودها فتصغر. فلو انت عايز تشوف الفيديو ده قريب يا بطل، عايزين نوصل الفيديو ده ل 15000 لايك. الموضوع سيريس، الموضوع مهم جدا جدا جدا. خلينا نعرف، خد مني المعلومه دي هنا واعمل 15000 لايك ونعرف العدات ازاي بتحصل اصلا في الفيديو اللي جاي. فمثلا لو احنا بنتمرن عادي 4 مجموعات في 10 عدات بوزن مثلا 5 كيلو، طبعا الفوليوم بتاع التمرين دوت هيبقى حاصل ضرب الاربعه في ال10 في ال5 يطلع لنا 200. رقم 200 دوت هو التوتال فوليوم، او ممكن نقول لما نحسبها كده قد ايه متحمل على العضله. فلو احنا عايزين نحقق البروجريسيف اوفرلود بزياده عدد العدات بس ونثبت المجموعات ونثبت الوزن، هنعمل كالتالي: هنخلي 4 مجموعات عادي زي ما هي، العدات هنزودهم بدل 10 خليناها 15، والوزن خليناه 5 زي ما هو. هنلاقي ان التوتال فوليوم اللي متحمل على العضله وصل ل 300، زاد من 200 ل 300. كده احنا حققنا طريقه البروجريسيف اوفرلود. تاني طريقه معانا عشان نبدا نحقق البروجريسيف اوفرلود هي ان احنا نزود عدد المجموعات مع ان احنا مثبتين عدد العدات ومثبتين الوزن. ففي نفس المثال زودنا عدد المجموعات من 4 ل 6، العدات 10 زي ما هي، الوزن 5 زي ما هو. هنلاقي ان التوتال فوليوم اصبح بدل ما كان 200 اصبح 300. فكده انت حققت البروجريسيف اوفرلود. الطريقه الثالثه اللي هي الاكثر شيوعا بالنسبه لنا واللي هي بيني وبينك كده اكتر حاجه بتحقق نتائج، ان انت تزود الوزن مع تثبيت عدد المجموعات وعدد العدات. يعني على نفس المثال بتاعنا عدد المجموعات 4 زي ما هي، عدد العدات 10 زي ما هو، الوزن زودناه من 5 ل 7.5، اصبح التوتال فوليوم بتاعنا 300 برضو، من 200 ل 300 زاد. بس هنا الزياده حققت البروجريسيف اوفرلود عن طريق تزويد الوزن الفعلي نفسه. ايه افضل طريقه؟ يعني انا عندي 3 متغيرات اهو، واحد بيتغير واحد بيتغير واحد بيتغير، وفي الاخر كلهم طلعوا 300 اللي هو التوتال فوليوم اللي متحمل على العضله. ايه الطريقه الاحسن؟ الحقيقه مفيش اجابه مباشره عن السؤال ده، كلهم بيزودوا الاكسرسايز فوليوم. لو عايز رد مني انا هقول لك عن طريق خبره شخصيه، اكتر حاجه بتحقق البروجريسيف اوفرلود هو تزويد الوزن نفسه، لان هو ده اكتر تحدي بشكل تحدي حقيقي على العضله. لكن لو زودت في الحاجات الثانيه برضو عن طريق هوم بروجرام، انت مثلا بتتمرن في البيت، ناس بتسالني تقول لي هل التمرين في البيت بيحقق نفس النتائج لو بره البيت؟ لو حققنا المفاهيم اللي بنقول عليها دي في البيت هنقارب جدا النتائج اللي ممكن تحصل من حاجه ان انت بتزود فيها اوزان فتحتاج فيها ويتس وتروح الجيم. لكن كل فاكتور من الفاكتورز دي ليه قصه وموضوع كبير جدا جدا، منها العدات، امتى نزود العدات وامتى الموضوع ده يكون صحي للعدات نفسها، هل الموضوع له علاقه بالعضله نفسها ولا لا، هل له علاقه بالالياف العضليه نفسها ولا لا، هل له علاقه بالمفصل نفسه ولا لا، هل له علاقه انت مصاب دلوقتي ولا لا. الموضوع بحر كبير جدا جدا في الموضوع ده. لو حابين ان انا اوريكم الفيديو بتاع العدات ازاي بنبدا نتحكم فيها، عرفوني تحت في الكومنتس ووصلوا الفيديو ده ل 15000 لايك. ولو حابين تشوفوا بقيه الحاجات اللي اتكلمنا عليها دي نعرف عنها معلومات اكتر، عرفوني اكيد تحت في الكومنتس. بس كده يا ابطال، يعني فيديو علمي دسم جدا، بس انتم لها جيش العلم اللي يعني السيرتيفيكتس والشهادات بتاعت مصر الكلينيك خلاص كترت على الحيطه بتاعتك، خلاص انت علقت منها كتير جدا، بس انت خلاص بقيت استاذ وفاهم وبطل جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم يا ابطال. ولو عايز تفهم اكتر بقى عن جسمك اكيد لازم تشترك في كورس تشريح العضلات بتاعنا اللي هيبدا في نص شهر 3. الكورس ده اللي هنغطي فيه المعلومات دي كلها بتفاصيل التفاصيل اكتر كمان باذن الله، عشان تبقى فاهم انت بتعمل ايه بالظبط. بس كده يا ابطال، كان معاكم دكتور حازم طارق، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.